السلام عليكم، السلام عليكم حاج، بخير؟ امورك مزيان؟ امورك رمضان؟ الله يحفظك. شوف، بغيت نطلبك، كنت دابا غنمشي ل 16 ان شاء الله. موالف كنقطع ب 30 درهم، ما مشيت قال لي 40 درهم. الا بغيتي تقطع لي، انا عندي 30 درهم نعطيها لك، خلص لي انت، بقات خاصني 10 دراهم الا بغيتي. ها هي، انا ما بغيتش الفلوس، قطع لي انت. ها هي با، ما ازمتك ما والو. لا صافي، سير الله. الله يحفظك، تسماك الله. يحسن. لا السي الحسن، شد هادي، انا جيت غنجربك، مصيفطاني عندك بنتك فاطمة الزهراء وندير لك واحد المفاجاه. يلا مع تشوف. وهادشي درتو، ولكن ما صورتوش باش نقول للناس شوفوني راني كنكبر بابا ولا شوفوني راني مهليه في بابا، حيت لو كان ربي ما كانش راضي عليا ووالديا راضيين عليا، ما كانش ربي غادي يعطيني القوة باش ندير بزاف ديال الحوايج في عمر صغير على قبل والديا. اش بغيت تقول لابا الحسن البنيان؟ الله يرضى عليها اولا. اللهم امين. ولكن عندي رسالة واحدة للناس، بغيت نقول لكم حاجه: الناس اللي كتشوفوهم في الزنقة متشردين، حاولوا تحنوا عليهم، راه بزاف منهم كانوا من اطيب خلق الله، ولكن كتجيهم ضربه في الحياة كتبدل حياتهم كامل. توحشت نشوف ديك الضحكة في وجهك يا بابا وبابا بابا بابا، دنيا غلابة. عندي كلمة ولا ما عندي؟ وبابا بابا بابا. هاي ديالك، شوفها كيف جات. وبزاف منكم غادي يبداو يقولوا درتي لباك كروسه باش تخرجيه لتماره، وباش نكون صريحه معاكم، انا ما بغيتوش يخدم حيت قررت انا اللي نهز والديا وانا اللي نوقف معاهم، ولكن غير باش ما يبقاش يفكر بزاف وما يحسش براسو ما كيدير حتى شي حاجه، فكرت ندير ليه هاد الكروسه الصغيرة ديال القليه. وما غيحس بهاد الهضرة غير اللي مجرب، حيت اصعب حاجة هي تكون جالس في الدار ودماغك خدام. وعافاكم بركة ما تفرطوا في شي واحد من عائلتكم بسبب المرض، راه اللحم ملي كتخناز كيهزوها غير ماليها.